Hi, hope you're doing well. مرحبا بكم في une nouvelle vidéo. أنا I'm recording this on 30th of December. Donc غدا normalement هو غدا 31، so غدا مع 12 الليل غيبدا العام جديد، and bien sûr I'm behind في ال planning ديالي، vision boards and everything، because واحد، I was working، I'm still working دابا، I'm working on the new year eve sadly، and two، كنت مشغولة بهادشي ديال نحط TikToks، نحط YouTube videos، نخدم على other freelance projects، so I didn't have the time ولا I didn't make the time باش انني نخدم، خصوصا دابا فاش كنرجع للدار كنمشي la salle غالبا الا كان زعما نهار ديال السيمانه، donc ما كيبقاش عندي الوقت. كنجي كندوش وكنتعشى وكنعس حيت كنكون خدام على غد. That's it. بديت déjà ال evaluation ديالي، 2024 evaluation، الكتاب ديالي او ال journal ديالي العجيب. هادشي باينة خصني ندير ليه، خصني نغطي هادشي حيت personal. مهم بالاسئلة اللي بديتهم باش ن évaluer هاد العام هو what are my 2024 highlights؟ هاد السؤال تقدروا تجاوبوا عليه easily، like شنو هي الحاجة اللي خلاتني، اللي كتميز لي هاد 2024؟ غالبا انا حيت عندي واحد الذاكرة ضعيفة جدا، كنجبد الغالغي ديال les photos ديالي وكنبقى نتفرج في les photos ديال كل شهر، حيت I take a lot of photos و videos، so when I take them كنشوفهم باش هكا كنتفكر memories وكنتفكر كل شهر، كنفارقهم في دماغي اشنو داز فيه. I need to put gloves on. Gloss ديالي by the way سالا، ما بقى فيه حتى حاجة. I need to buy a new one. مهم après شنو هما ال goals اللي حققت، شنو هما ال goals اللي ما حققتش، علاش ما حققتش هذوك ال goals، وبديت كن lister فيهم. وقبل bien sûr شديت my Notion templates ديال ال budgeting باش نشوف راسي فين واصله في ال budgeting، did I save anything، و en même temps شحال الفلوس خسات في ال food، شحال الفلوس خسات في العام كامل في ال groceries. ما داش والو تقريبا، غير جمعتهم حيت كاملين مقاداهم في ال database. في transport حيت كندير تحركات بزاف، donc شحال ديال الفلوس خسرتهم في transport، و كيف ما قلت shopping and everything، باش كنعرف راسي فين انا، واش خسرت بزاف، واش خسرت شويه. And as you may suppose، I spent a lot of money في الماكلة، take out غالي. اصلا most of them are take outs و delivery، not even زعما restaurant وداكشي. قليل فاش كنمشي لشي restaurant ولا coffee shop، يعني ديما كناخد take out. Reality check. Anyway، من بعد فاش درت هادشي خدمت على ال budgeting، خدمت على داك health and fitness goals وداك العجب كامل، بقيت كان évaluer فيهم، باقا لهاد الان كان évaluer فيهم. واحد الحاجة وحده اخرى درتها البارح في Notion هي شديت كاع هذيك ال habit trackers ديالي ديال كل شهر وحسبت ال habits اللي كنديرهم كل شهر. I'm not very consistent with my habits at all. I'm not very happy about this. حتى هما. Donc دابا شنو ال plan ديالي؟ هو انني غنكمل هاد ال evaluation، après قلت بلي غن recorder واحد la vidéo بالحق personnelle، نخليها بيني وبين راسي، my future self، ونكتب a letter in my future self. هذيك اللي نخليها حتى à part باش نديرها في my junk journal. هادو جوج الحوايج اللي باقيين غنديرهم à part هادشي ديال ال evaluation. Après داكشي ديال ال goal planning كيجيني زعما ما غياخدش ليا وقت بزاف وماشي صعيب بزاف، حيت I know شنو باغا، شنو هما الحوايج اللي باغا نخدم عليهم العام الجاي، donc 2025، donc ماشي شي حاجة اللي صعيبة ولا اللي غتاخذ ليا بزاف ديال الوقت. غتاخذ ليا الوقت ولكن ما عنديش idea كاع على شنو بغيت. Oh my God، لقيت راسي بلي شي goals كنحطهم هادي 3 سنين و 3 سنين، literally هذا هو العام الثالث باش كنحط نفس الجول وما كنحقوش، ما كندير فيه، ما كان ماشي ما كنديرش فيه avancement، بالحق avancement ديال واحد 1%. I hate this. كنشوف هادشي I feel so bad and disappointed، but hey، we're working on it. I can't speak now. By the way، خدمت على evaluated health and fitness and finances category. ولا ما كانتش عندك idée على كيفاش كت evaluate يهم، غنخلي واحد la vidéo هنايا كنت درت فيها هادشي ديال ال evaluation ودويت على ال wheel of life. هادي العام اللي فات. wheel of life كتكون واحد le cercle، وهذاك le cercle فيه les domaines ديال الحياه: relationships، فيه ال health and fitness، فيه ال finances، career، وفيه ارقام من 1 حتى ل10. الا ما كنتيش عندك idée على الاهداف، ما عندكش idée على كيفاش تزيدي ت rate ي راسك وتعرفي راسك فين واصله في حياتك، كديري هذاك l'exercice وكديري ديك ال wheel ولا داك الدائرة وكتبداي ت noter راسك فين انت واصله في كل domaine. بحال دابا في الصحة ديالك، فين شحال تنقطي راسك هذا العام؟ مثلا الصحة ديالك 6 على 10، 8 على 10. مثلا الا كنتي درتي sport consistently وحديتي الماكلة ديالك كتاكلي نقي وداك الشيء، donc c'est bien. 5 على 10 في ال carrière ديالك اللي ما كنتيش دايرتي شي avancement، غير خدمتي عادي وصافي، that's it. هكا فاش كت evaluate ي راسك، كتعطي راسك واحد النقطه، كتعرفي شنو هما les domaines ولا شنو هما الحوايج اللي مازال باغا تخدمي عليهم كثر. كنحس براسي بلي ما كنشوفش في ال lens ديال الكاميرا، كنشوف هنايا، which is غيبان weird، but deal with me. بالنسبة لل business side، هو avancé ت شي شويه، واخا بدلت ال domaine اللي كنت كنخدم عليه العام اللي فات، حيت العام اللي فات في هاد الوقيته كنت خدامه على واحد ال domaine اللي totalement différent على ال domaine ديال دابا. راسي داني بالهضره. I am ماشي shocked ولكن it's good. هو so far so good. ال domaine اللي خدام عليه هاد العام نقدر نعتبره واحد good side hustle. it's making me feel good وكنحس براسي كنقد ن avancer فيه. so far so good. العكس ديال الاخر ديال العام اللي فات، حسيت براسي كنخسر فيه فلوس كثر من اللي كنربحهم. بالنسبة لل improvement in entertainment، من بين ال highlights ديالي ديال هذا العام هو انني I completed two ولا three courses، I think three courses في Coursera. واحد ديال ال AI Essential ديال، كملت Introduction to Psychology، وكملت اخر واحد Introduction to Cyber Security. من بين bien sûr الحوايج اللي ما درتهمش، being consistent with working out and eating healthy. Sad, sad, but hey, this is it. I'm working on it, especially هنايا في هاد ديسمبر، في هاد الشهور الاخرين وليت كنقص من هذاك ال perfectionism اللي عندي وكنحس باللي I'm doing fine, I'm doing good, puisque I'm prioritizing gym وكنمشي ليه even though كنكون خابقت الماكلة، even though كنكون I'm not feeling well، ولكن كنلقى une solution وكنمشي ليه quand même. donc it's a good progress بالنسبة ليا. Read 12 books. ما عقلتش شحال من كتاب قريتهم. غنشوف دابا شحال من كتاب قريت هذا العام، حيت انا عندي واحد هادي template في Notion على الحوايج، الكتوبه اللي قريتهم، ال movies اللي تفرجت فيهم. هنايا نقدر نحط هنايا شي screen. How do you stop your sister's wedding night، هذا كملتو. هاد silent patient ما عقلتش واش قريتو هاد العام ولا العام اللي فات. oh my god، I can't know شحال من كتاب قريت. يمكن عقدك النفسية حتى هو بديتو هاد العام وكملتو. واحد اخر ما كملتوش، ديال هادشي ديال trauma، ما كملتوش، جاني it's so hard، كان قلت غنعاود نقراه. كملت هذاك wedding night، هذا كان غير fiction book. كاين هذا، yes، باين هذا White Nights ديال دوستويفسكي، بديتو تا ما كملتوش، جاني صعيب، too much attention اللي ما عنديش، it's ruined by TikTok. ال movies نقدر نحط انا جديد، ولكن بحال ما بقيتش كن track ي ال movies وال series اللي كنبدا. نرجعو نيت لل goals ديالي ديال العام اللي فات، غنشوف شنو حققت وشنو ما حققت. من ال online courses، صراحة انا فرحانة بهاد la partie ديال ال courses، but I still have a lot of goals اللي خصني نحققهم واللي باغا نخدم عليهم هاد العام seriously. دابا شنو غندير؟ غنكمل ال evaluation ديالي معاكم ولا ماشي معاكم، and من بين الحوايج ندوي على ال ins and outs، الحوايج اللي بغيت نخليهم في 2024 والحوايج اللي بغيت ندخلهم معايا في 2025. من بين اكثر الحوايج اللي باغا نخليهم في 2025، working out، going to the gym. بديتو في 2022، هو اول ما مشيت في حياتي la salle، and it was so good mentally، physically yes. بديت شفت results فاش كنت في مراكش. But it was عنده واحد التاثير كبير على زعما ال mental ديالي اكثر من انه physique، حيت physique عرفتش كيف ما كنعرفوا كاملين هو انه الماكلة هي اللي كتاخذ 80% ديال ال results ديالك. Donc انا puisque I'm struggling with هذيك la part ديال la partie ديال الماكله، The gym was so good for me. It was doing me good mentally. I was feeling good about myself. كتحسي براسك consistent في شي حاجة، وكتحسي براسك باللي هذاك السيروتونين طالع لك وما كتسالي la salle ديالك، خصوصا ال lifting. I started lifting, donc I feel great after it. وكنت قطعت la salle فاش درت ال PFE وجيت لورزازات، قطعتها وليت عاوتاني دخلت la salle. في العام ديالي الاول ما كنتش consistent enough، but هذا العام بدلت الدار ديالي ورجعت la salle and it was great. I feel great. واخا ما كنكونش انا غات حامله نمشي la salle، كنمشي، وفاش كنمشي I just thank myself حيت مشيت، حيت واخا ما ندير والو، واخا نبقى غير 30 minutes في ال tapis، it's so good. I feel so good about myself. فاش كتولي تشوفي ال results على ال body ديالك، it's even better. انا كيجيني gym working out هي الطريقة الوحيدة باش ما كندخلش personally في هذيك الدوامة ديال depression ولا ديال self sabotage ولا ديال الدوامة السوداء، ما كندخلش فيها. It's helping me, especially when you're living alone, when الحاجة الوحيدة اللي كديرها في النهار ديالك هي الخدمه، ولا ما خدمتيش ما كتخرجيش كاع في النهار. بحالي انا انسانه بيتوتيه، donc الا ما خرجتش الخدمة غالبا ما غنخرجش من الدار. حتى ال groceries كنت كنكومونديهم في Glovo قبل ما يحيدوهم هنايا. نقدر ما نخرج كاع في الدار الا ما كانش عندي شي سبب بحال الخدمه. ولكن دابا it's doing me great, like غتخرجي على ود la salle، كتخرجي كتقولي غنشم الهواء، غنبدل الجو. حاجة واحدة اخرى، هذه من بين ال ins اللي بغيت نديهم معايا ل 2025، it was self sabotage. Self sabotage, my perfectionism is killing me. It's not killing me but destroying me. كتشوف باللي you have so many goals, so many ambitions، بزاف les projets باغا تبداي تخدمي عليهم، كتبداي تخدمي عليهم كتحبسي 'cause in your mind لا، you're not consistent, you're not good at it، ولا it's not داكشي اللي انت you are expecting. Donc I just stop and it's draining my energy. I hate it، حيت كنشوف باللي الا كملت، واخا كنحبس، واخا ما كنديرش داكشي اللي انا كنت متوقعاه نديرو، وكنكمل في هذيك الحاجه، I have the results, I get the results, but the perfectionist in me is just stopping me from achieving a lot. Laziness, I want to leave laziness في 2024. هاد laziness حتى هي ما عرفتش صراحة، laziness و procrastination ما عرفتش واش عندها علاقة بال self، هي عندها علاقة بال self sabotage sûrement، ولكن ما عرفتش واش عندها علاقة بال perfectionism ولا لا. Well، ما عندهم علاقه، حيت فاش كندويو على perfectionism ولا كندويو على سعي للكمال، donc انت كتكون باغي تكون parfait وكتكون باغي تكون مثالي. Donc من بين الاعراض ديال ال self sabotage وانك كتبغي تسابوتاجي راسك هو داك ال perfectionism اللي كيخليك واقف في بلاصتك. This is not the problem. I want to leave it behind. I am being realistic, not completely. I know it's so hard. I know بلي it probably will live with me زعما through my whole life. ولكن at least بغيت pourcentage ديال الحوايج اللي كنديرهم اكثر من pourcentage ديال الحوايج اللي ما كنديرهمش. Perfectionism and procrastination، كيف ما قلت، procrastination كنلقى بلي شي حاجة كتكون عندي شي tâche، وهذيك la tâche تقدر ما تاخذش ليا بزاف، غتاخذ ليا غير نص نهار ولا غتاخذ ليا ساعة ولا غتاخذ ليا ساعتين ولا تاخذ لي 5 سوايع، ولكن لا كنت في هذيك 5 سوايع صافي غنكمل هذيك الحاجة وغنحيدها عليا. انا كنصدق كنبقى نتماضن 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 في هذيك الحاجه، حتى كيتجمع ليا all the freaking بغيت نقول واحد الكلمه، تفكرت باللي my nieces are watching. I don't want them عاوتاني to complain about me saying the bad words. Anyway، كنبقى كتكون حاجة صغيره، كنبقى نجمعها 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 حتى كتولي شي حاجة كبيره. I just feel like a loser. واحد الحاجة واحدة اخرى اللي I'm proud of myself فيها هو working every day. Working ماشي as if زعما في ال job ديالي ديال دابا، ولكن working on other projects every day. It's something اللي good، فحال داك la règle اللي كنت كنهضر لكم فيها على الباريتو وداك الشيء كامل. It's doing me great taking 1% كل نهار. يعني واخا ما نقدر ما نديرش حتى حاجة في النهار ديالي، ولكن ناخذ واحد 30 minutes ولا 1 heure نخدم على شي projet، it's doing me great. في الاخر ديال الشهر، ديال شهرين ديال هذا العام، فحال هكا كتلقى راسك بلي wow، you completed three courses with certificates، that's a great thing. ولا مشيتي la salle consistently مثلا at least one or two times a week for 6 months ولا شي حاجة بحال هكا. Donc it's so good، واخا كتبان صغيرة في داك le moment J. One, two, three, four, one, two. How can I sleep tonight when my life is falling to pieces? Couldn't turn out the lights when the meds are wearing off. Broken, torn and Well, it's the evening. I tried باش نفيلمي بها sunset، but it's so freaking cold، I couldn't. Plus ما لقيتش فين نحط تليفوني وما جبتش معايا trépied. Donc cheers to my coffee اللي غتبان لكم فحال الماء، حيت ما دازش بزاف، حيت خفت على طير ليا النعاس because I'm working غدا في الصباح. Okay، and à part انني خدامه، bien sûr غنمشي la salle، donc قلت شوية ديال ال coffee خفيفة ما غطيهاش لي بزاف ديال النعاس. جبت quelques questions هي داكشي ديال evaluation، and واحد السؤال اللي كنت شفتو دابا، شنو هما ال moments when you most felt the joy؟ Weirdly enough، I don't know the answer to this question. في هذا العام، ماشي غير في هذا العام، I struggle صراحة every year انني نتفكر شنو هما ال moments اللي I most felt happy. I don't know why. It's not like I'm depressed ولا شي حاجة بحال هكا، but it's just that I find it hard باش انني نتفكر les moments، ولا حتى في هذوك les moments I find it hard باش انني نوصل لذاك ال maximum ولا ال peak ديال ال happiness ديالي وديال السعادة ديالي. ما كنحسش بها بزاف. كنحس شي حاجة زوينه، okay، I'm happy for it، but صافي، داك ال happiness، داك ال joy تشوف بلاصتو، صافي كيمشي. ونقدر هاد ال joy يكون غير على ود كاس ديال القهوة صايبتو، ولا شي لاتي قديتو طلع ليا زوين، ولا شي ماكله كانت كيف ما كنتخيلها وذقتها وعجبتني، je sais pas، شي spot مشيت ليه وعجبني. لاحظت انني كندوي غير على الماكله، coffee، ولا فاش جاو بنات اختي I felt super happy، but I find it hard انني اكسبريسي داك ال happiness ديالي. سؤال واحد اخر هو what are the moments اللي you felt most ماشي happy with them ولكن proud of؟ هذه another problem of mine. I don't feel any sense of achievement اي حاجة ذاتها. It's like فاش كنسالي شي حاجة كنقول "Ooh, finished، completed، let's tackle on other projects"، that's it. ما كنحسش بهداك ال sense ولا داك ال feeling ديال "oh my God، I accomplished this، I'm so happy، I need to do this، I need to celebrate، I need". No، I don't do this. Question أخرى: What do I want to be by the end of this year and how would I be different from who I am at the start? I love this question. هاد ال question كتجيني غتصلح حتى في ال vision board، حتى في le fait ديال انه تحطوا الاهداف ديالكم الا كنتو ما كتعرفوش تحطوا اهداف ولا شنو باغيين بالضبط من هاد العام، من هاد الدنيا، من هاد الحياه. فاش غيسالي هاد العام ولا فاش غتسالي حياتي tout simplement، شكون بغيت نكون؟ شكون انا physically، mentally، ال côté ديال ال relationship، كيفاش بغيت تكون علاقتي مع والديا، مع ولادي، مع عائلتي، مع راجلي، and how would I be different from who I am at the start؟ Of course غتكون différence كبيرة بزاف. La question نخلي راسي نجاوب عليها. By the way، الا كنتو كتشوفوها، كاين سحاب هذاك اللي كيبان الله، overcast 095. زوينة هادي: In what areas of my life do I feel dissatisfied and what would I like to do about this? in the new year. Bah, personnellement, هذيك قلتها من بين الحوايج اللي بغيتهم يكونوا out في 2025 هو le fait ديال اني I'm neglecting my eating habits و my nutrition en général. I'm neglecting it. Donc, puisque كان كتجي واحد la période كنكون focused عليها، كنتهلا في الماكله، I eat vitamins، كناكل بزاف ديال الخضره، بزاف ديال les fruits، كنقطع داكشي ديال ultra processed ولا processed food, donc كنكون super healthy واحد السيمانه ولا واحد 3 ايام، then I go back to take out, to eating out وداك العجب كامل ولا eating unhealthy food. غالبا فاش كنكون هنايا في الخدمه، soit I cook، هادي زعما ال peak ديال productivity ديالي، ولا I just eat shit، نسيت، I eat زعما crap وصافي، take out، واخا they are not that good, they are not that tasty بحال اللي كاينين في مدينتي، I still eat them 'cause soit كنكون lazy، problème اللي دويت عليه قبيله، ولا je sais pas, another reasons. In what areas of my life do I feel satisfied and how can I honor these areas and show gratitude for them? See, this question is hard for me. Je sais pas. I think we're gonna skip this question because je sais pas. كنحس بلي انا ناقصه في كاع ال areas اللي عندي في هاد الحياه الجميله. وكاينين شي حوايج زوينين I feel proud of them. قلت لكم قبيله داك ال plan ديال انني I completed three courses online with certificates، هادي شي اللي يبان لي زوينه. I need to do more of this في هاد ال year ديال 2025، ناخذهم زعما بجديه، خصص لهم وقت. Also my work, my freelance work، حتى هو، غير هو المشكل اللي عندي في ال freelance work هو انه مازال j'arrive pas à trouver هذيك ال balance entre حياتي الشخصيه، entre la salle, entre نطيب، entre ن maintenir l'appartement، entre الخدمه ديالي، يعني ال main career ولا ال main work ديالي و main job. So it's so hard to maintain هادشي كامل، خصوصا في الايام اللي كيجيوني كنكون خدامه فيهم هنا و en même temps خصني ن délivrer other projects و en même temps نمشي la salle باش ما نراتيش في الناموسيه ونبقى نهار كامل مكتئبه في الدار، و en même temps خصني نتقدى ونطيب ماكله مزيانه و I will make sure باللي انني كناكل enough protein و enough خضره و enough fruits و enough vitamins وانني كن cut off processed food, processed sugar. It's overwhelming. و à part هادشي I have to make sure that I am planning my workouts, my planning my upper body workouts, my leg days. Too much, like too much. I have to plan my meals. شنو غناكل اليوم، شنو غناكل غدا، puisque انا ما كيعجبنيش ناكل نفس الحاجة كل نهار، donc I don't meal prep. Donc I have to think about this. I have to think about الأوقات اللي خصني نرجع فيهم للدار، نشوف فيهم الدار، الأوقات اللي خصني نبقى هنايا، and it's quite overwhelming. I find it hard. I think it's part of the adulthood thing. In what ways I have a fixed mindset? Fixed mindset، أنا أرجع لنفس الحاجة، my eating habits عندي فيهم fixed mindset. بالمعقول ما عادش كيجيني في عقلي بلي زعما I can't develop ولا I can't grow ولا I can't reach هذوك ال goals اللي كنحطهم لراسي because of my eating habits ولا because of I don't eat clean. Donc هذا it's a fixed mindset، حيت بحال ما كنآمنش بأنه I can be better ونقدر نكون حسن ونحسن من الوضعية ديالي. بالنسبة للخدمة، لا، ما عنديش fixed mindset. بالنسبة لل workout، حتى هما في الجيم ما عنديش fixed mindset. زعما عندي داك كنقول exercice جديد، I can try it، نقدر نتعلمو، ما عنديش مشكل ونولي good فيه. هاد ال workout، هاد العام I started running شويه بشويه، like 2 minutes. عمرني ما كنت كنراني، كنت كنكره running، ولكن كنت الفيديوهات اللي تفرجت فيهم وال influencers اللي كنتبعهم I started loving it، ولا كيبان ليا everywhere. وليت كنجرب فاش كنمشي للقنيطرة، كنجي في طريق مدية، وفاش كنكون هنايا كنجي في la salle. Donc it's so good. I forgot this one. I'm so proud of myself حيت I used to hate ال cardio و I used to hate sport en général. When I tried out lifting عجبني. But دابا فاش وليت كندخل شي شوية شي حوايج جداد، it's good، I like it. هاد السؤال by the way خصكم تكونوا عارفين ال values ديالكم ولا القيم ديالكم en général، شنو هما الحوايج اللي كتامنوا بهم. كيكونوا كاينين بزاف ديال les tests هنايا sur internet، تقدروا ديروا value test or something بحال هكا، كيعطيكم واش ال values ديالكم family ولا relationship ولا hard work ولا honesty. By the way، خصكم تعرفوا واحد القضيه، باللي الانسان فاش كيكون هو وال values ديالو ماشي alignés، بحال دابا كشخص كتامن بها، donc كتامن ان عائلتك هي اول قيمة عندك، قيمة كتامن بها نتايا، العائلة ديالك، سواء العائلة الصغيرة ولا الكبيرة ولا whatever، المهم عائله، family value، alors que الخدمة ديالك انت you are an overworking person، كتخدم بزاف، ما عندكش الوقت لعائلتك، واصلا ما كتخصصش وقت لعائلتك، ماشي غير ما عندكش الوقت، ما كتخصصش حتى الوقت لعائلتك. Donc هاي value ديالك هنايا، اهم value هنايا و نتايا هنايا. Donc فاش كيكون هذاك ال misalignment بين les valeurs ديالنا ولا القيم ديالنا وبين حنا كاشخاص، ما كنكونوش tout simplement happy، ما كنكونوش فرحانين، ما كنكونوش مرتاحين نفسيا وما كنكونوش مرتاحين في حياتنا. ديما كتحس باللي شي حاجة ناقصه، داك ال void، وما كتحسش براسك fulfilled ولا شي حاجة بحال هكا. ولا كتكون مثلا انت ال value ديالك هي ال honesty وخدام في واحد الخدمة اللي ما عندهاش علاقة بال honesty اللي انت كتامن بها كشي حاجة number 1. Donc شنو كدير؟ ما كتكونش فرحان، ما كتكونش مرتاح في هذيك الخدمة ولا ما كتكونش مرتاح في حياتك. علاش؟ حيت يمكن خصك تصور راسك وتقول واش انا كنعيش وانا والمعتقدات ديالي، انا والقيم ديالي، عايش انا وياهم in alignment؟ زعما واش انا غادي انا وياهم في نفس الطريق ولا انا كنامن بحاجة وكندير حاجة واحدة اخرى؟ Donc حنا الهدف ديالنا اللي خص يكون هو انه هذاك ال gap بين القيم ديالك وبينك انت كشخص يكون زعما اصغر واصغر كل عام وكل مره، باش كتكون happier، باش كتكون healthier. How can I adopt more of a growth mindset this year? Doing things بشوية بشويه. بالنسبة ليا ونسمح لراسي فاش نغلط، tout simplement ما نبقاش ن self sabotage myself ونحبس راسي. It's okay درتي شي حاجة غلطه وما درتيش داكشي اللي خصك ديري، it's okay، نكملو نهار اخر، نهار على نهار، نهار على نهار، حتى من بعد تلقى راسك باللي الحوايج اللي كديرهم اكثر من الحوايج اللي ما كديرهمش، c'est-à-dire حتى نلقى راسي الحوايج اللي كنديرهم، ولا مثلا growth mindset الايامات اللي ترينيت فيهم اكثر من الايامات اللي ما ترينيتش فيهم. Du coup تغلبت على داك ال perfectionism وتغلبت على داك ال fixed mindset. I fixed it tout simplement، ما بقاش العقلية ديالي fixed mindset. الا ما كنتوش عارفين شنو هو fixed mindset، هو الواحد اللي كتكون عنده عقلية محدوده، حابسه في بلاصتها، ما كيامنوش انهم يقدوا يكبروا، يقدوا يتطوروا، يقدوا يوليو حسن في اي حاجه. مثلا كتكون عندك كيف ما قلت قبيلة fixed mindset par exemple في ال sport، ما كيامنش هو انه يقد يتعلم هذيك الحاجة ولا يتعلم هذاك ال skill ولا يتعلم هذيك المهارة ولا داك ال sport ولا داك l'exercice. كيقول لك لا، انا ما كنعرفش، صافي ما كنعرفش. هذا كيتسمى fixed mindset. Growth mindset هو ال mindset اللي كيقول لك، هو العقلية اللي كيقول لك اي حاجة تقدر تتعلمها. دابا حطيتيني نرسم، نقدر نتعلم نرسم ونولي غدا artiste، ماشي نولي artiste، نولي painter ولا شي حاجة بحال هكا. المهم علمتيني، بغيتي informatique، واخا انا ادبي، لا درت عقلي في l'informatique غنتعلم l'informatique وغنخدم في l'informatique. هذا هو ال growth mindset versus fixed mindset. I think that's it for my evaluation. هي هذه، باك عليا من الأسئلة، جاوبت على most of the questions اللي مهمين، وكاينين أسئلة ديال شنو هما ال habits اللي بغيتي ديهم معاك، شنو هما ال habits اللي بغيتي تلبسهم. سؤال نفس العام، كل عام كيتعاود، وخصك تكوني عارف الجواب ديالو ولا تكون عارف الجواب ديالو. Après فاش كنساليو هاد l'exercice ديال ال evaluation، we just نحطو الاهداف ديالنا ونحطو ال vision board ونديرو خطه الاهداف ديالنا. بالنسبة لي ما غتكونش différence كبيرة بزاف، حيت I'm currently working on the goals اللي غنكمل فيهم في 2025. بحال هاد العام حسيت به مختلف، ماشي بحال العوامات الاخرين، ماشي حسيت بحال مثلا قلت واحد ال break ولا واحد ال interruption عندي. انا I'm already working on. زعما other projects اللي باغا نكمل فيهم في العام الجديد. Donc ما عنديش هداك stress بزاف على الاهداف، نحط هدف ونحط، حيت عارفه راسي علاش خدامه دابا وعلاش باقا باغا نخدم، وهما نيت ال priorities ديالي ديال العام الجاي. On them I just need some organization وصافي، some decluttering of course، نديكلاتري نيت الغالغي ديالي، les notes ديالي، les documents ديالي، باش تكون هكا داكشي organisé، bien organisé، عارفين كل حاجة علاش باغي نخدموا عليها وامتى باغي نخدموا عليها. That's it for me. It's the 2nd of January وجيت باش نصايب noodles ramen. باش نوريكم شنو غنصايب دابا. Also واحد الحاجة واحدة اخرى، هو اليوم غنمشي la salle، باك نمشي la salle وخرج لي واحد le plan في اخر لحظه. مهم، ولكن البارح كملت ال goals writing ديالي ديال 2025، بديت كنبلانيفي فيهم شي شويه، بديت كنخدم على ال Notion ديالي. باقي ما صايبت vision board. انا اصلا عندي هادشي مخابط بزاف، دابا عندي معونة بزاف، ولكن واخا هكا كنصايب الماء ندير نودلز باش نمشي نكمل الخدمة ديالي، حيت هاد الصباح فاش جيت من الخدمة كملت واحد ال project، باقي لي خصني نيديتي واحد تيك توك ون بوستيه، وباقي لي نمشي la salle في العشية مع ديك 6. Morning and night routines for the past couple of years and the inconsistent sleep schedule outlined for the year and we realized احنا راحنا في كلية ماشي في الزنقة. Hi, I forgot. ماشي اللي جبت trépied. This is my coffee. دازها manuel، ما دازش فيها بزاف القهوة، خفت نلصق حتى الخبزة حيت البارح نعست رابعة. صافي كنمشي نلبس حوايجي، شعري قاديتو، قاعد الماء واجدة، coffee ديالي واجدة، خصني نمشي la salle. No, yeah, African queen that shine so bright. Yeah, but you didn't move like say you did dance in the night. I know we focus. اليوم le 4 جانفي و I officially completed my yearly reset حتى le 4 جانفي، but c'est pas grave، I'm so proud of myself. المهم اليوم ديسيديت انني نربي هذيك ال perfectionist اللي فيا، و normalement انا جيهان العادية ما يمكنش تاخذ her everything shower ولا نمشي للحمام après نمشي la salle. خصني soit نمشي la salle عاد نمشي للحمام، soit لا، soit ما نمشيش la salle، soit ما نمشيش للحمام، ما يمكنش نديرهم في داك l'ordre مقلوب. ولكن اليوم هذه هي، قلت هذا هو الحل ديالي باش صافي نقص لي هاد ال perfectionism. Donc ما كانش عندي كندير نمشي la salle الصباح حيت كان خصني نكمل some projects، donc كملتهم، وما كنتش باغا نمشي la salle ديك الساعه، حيت قلت الا مشيت la salle نقدر نجي عيانه وكان بقى لي غير التسياق. Donc كنت قلت خصني نكمل نحيد عليا التسياق والتدواش وعاد نمشي. I will try out هاد Dubai chocolate اللي خديته هنايا وخديته في راس العام، قلت I will try it out وما لقيتش الوقت. دابا قبل la salle ومنين كليت من الصباح، donc it's time انني ناكل منها ونمشي نترين. I know it's not healthy but look at this. Did you see it? Let's try it out. Okay, it's big. Oh, I love it. Okay. Okay. كانت في الثلاجة، donc ما غيجينيش هذاك l'effet اللي كيدا في les vidéos اخرين. Okay. زوينة. ما عرفتش. Hi، donc من بعد ما جربنا هاد التجربة الفاشلة ديال هاد الشوكولا، I can decide وما كليت ماشي colonne ماشي تا ligne، جوج ثلاثة six pièces. I decided بلي ما عجبتنيش، ما كاينش فيها مذاق ديال ال pistache و ما عرفتش داك الكنافه اصلا ما كتعجبنيش بزاف. ودابا normalement هاد الفيديو بشوية ديك 7 7:30 maximum غنمشي la salle. اليوم عندي leg day. Also هاد la semaine خدمت زعما داينيت 7 ديال المرات. I started some reading. I started reading ديال واحد الكتاب. Also. باقا غادا عادي في ال project ديالي ديال editing. اللي عجبني بزاف دابا هو le fait ديال انني تغلبت على داك ال perfectionnism اللي فيا اليوم ودرت هاد الخطوات. donc دابا غنمشي مرتاحه، الا مشيت للدار غنمشي وانا مرتاحة حيت مخليه ال apartment clean، حوايج clean، decluttered، كلشي هو هذاك مقاد. و you know بلي ما عندهاش علاقة بالوقت، ماشي ضروري ديرها في le 30، le 31، le 1er janvier، janvier، février، فوق ما بغيتي. بغيتي ديري هاد الشيء ديال decluttering وديال reset في عيد ميلادك ديري، بغيتي ديري في راس العام ديري، بغيتي ديري في العيد الكبير، في العيد الصغير، في رمضان، فوق ما قالها لك طونطون ديال راسك. ال course ديالي كملتهم، Notion خدامه عليها. دابا I'm setting up my new template حيت كل عام كنبدل ال template ديالي، وديك ال template اللي خدمت بها داك العام كنحطها في واحد la page بوحدها. That's it. واحد الحاجة وحده اخرى اللي ما كانش عندكم idée على كيفاش par exemple ديرو planning ال goals ديالكم، خذوا غير هدف واحد، بقاو تصبحوا عليه وتمسيو عليه باش تخدموا عليه tout simplement. عندك واحد الهدف ديال غادي مزيان، ركزي غير على هذاك الهدف، ديه في ال wallpaper ديالك، ديه في ال vision board ديالك، كتبيه، بقيت تشوفيه كل نهار باش هكا تخدمي عليه يوميا، وهكا تكون عندك ديك stamina ديال ما كتنساي علاش نتيا خدامه، ماشي تكتبيه فوقا وتحطيه تنساي. دابا هو ما شربش هاد القهوه، I feel so sleepy، ولكن to beat ourselves، it's me versus me. غنمشي la salle واخا هكاك، غندير اللي درت واخا غير ساعة في treadmill، it's so much better على انني ما درت حتى حاجة ونبقى جالسة في الدار وتخسر ليا ال plans ونقول اخ علاش ما مشيتش ونحقد عاوتاني هذاك الحالة كامله. Donc no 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 no. Donc هاد la vidéo كانت الاشارة ديالك باش الا كنتي مازال ما درتي الخطط ديالك ديال 2025 تنوضي ديري التخطيط ديالك وتنوضي تحطي الاهداف ديالك بحال بالطريقة اللي حاطه déjà في les vidéos الاخرين اللي قبل، نحطهم ليك هنايا في screen. الا ما كنتيش عارفه، ما كانش عندك idée، تقدري تفرجي في هاد les vidéos باش تشوفي شنو هما الطرق اللي تقدري تخطي بهم الاهداف ديالك ديال هاد العام. الا ما كانش عندك idée شنو هما الاهداف اللي باغا، تقدري حتى هي تلقاي افكار من هاد les vidéos اللي déjà حطيت. That's it. الا كانت عندك شي question خليها ليا and bye. Girl, you the one I'm thinking about. Got me feeling like I'm walking on clouds. Your love's got me feeling so alive. No, yeah, you're the one that I want tonight. Girl, you're the one I'm thinking about. Got me feeling like I'm walking on clouds. Your love's got me feeling so alive. No, yeah, you're the one that I want tonight. No, yeah.